طب يا شباب ازيكم، يا رب تكونوا بخير. طبعا الموديل اللي هنشتغل عليه هيبقى موديل صعب شويه. الموديل ده طبعا مستحيل يخلص النهارده. عشان يخلص محتاج له بتاع 5 ساعات 4 ساعات على الاقل. فاحنا اللايف بتاعنا ممكن يعني يقعد ساعه، ساعه ونص، ساعتين، هنعمل فيه اللي نقدر عليه. والباقي ممكن نكمله فيديو تاني منفصل، لا اما ممكن نطلع بيه لايف الجاي، او يعني افضل مثلا اللايف الجاي بحاجه تانية، فنطلع مثلا هنا ممكن اكمله في فيديو منفصل تاني. طبعا بعد ما اخلص الموديل لو حد محتاجه يعني انا بطلعه، بس يعني في رولز يعني بنتبعها. يعني كلموني على الخاص وانا هقول لكم ايه. طب تعالى نبدا. سامعيني كويس قبل ما نبدا؟ تمام، يعني اكيد انتوا سامعيني كويس. اول حاجه هبص على الموديل بتاعي. يعني هارد سيرفيس يعني صعب. يعني في حاجات كتير. عندك هنا في مسامير هتتعمل لوحديها، وفي جزء هنا يتعمل. والحته دي برضو هتبقى منفصله. يعني الحته دي من اول هنا لهنا منفصله لوحديها، والحته دي لوحديها، والحته دي لوحديها، والجزء ده هيبقى لوحديه. انا معلش، والجزء ده هيبقى لوحده، والماسوره دي لوحديها، ودي لوحديها، والجزء اللي تحت ده لوحده، والمسامير دي كلها لوحديها. وتعالى برضو الجزء ده برضو هيبقى لوحده، والجزء ده هيبقى لوحده، والزناد ده هيبقى لوحده، والحته اللي ورا دي انا ما اعرفش، مش شايفها من الناحيه التانيه، فممكن يعني نعملها كده برضو لوحديها، والحته دي لوحديها. فهو الموديل فيه اجزاء كتير. فهنبدا واحده واحده ونشوف هنعمل فيه ايه. هو ان شاء الله يعني هنتوفق فيه، لان هو صعب صعب جدا. تمام، هنبدا. اول حاجه انا هنزل ببلين، بعدين هاجي هنا اخليها مثلا تو فيو عشان تظهر لي على طول. البلين نزلت فين؟ البلين نزلت هنا تحت هنا. طبعا هخلي الكرسي اللي في النص، ادي شيفت اس، طبعا انا لعبت فيها. تمام، ونيجي هنا كرسي سيلكتد عشان نجيبها في النص، نبص في اتجاه الاكس تاني، ونيجي هنا على الواير فريم على طول. طبعا شغلنا كله على الواير فريم. ولما نيجي نكبر ونصغر سكيل هنعمل السكيل بتاعنا في الايديت مود عشان ما نضطرش نعمل ابلاي سكيل. تعالى برضو نبدا هنا، يعني ممكن نبدا من هنا، وهنبدا بالاول حته هنا. قول لي ليه اخترت الحته دي، اقول لك ما اعرفش، انا يعني ايه جت كده معايا. ادي جي واي، هنيجي هنا ننزل تحت، هنوسطنها في نص الجزئيه دي. هننزل كده اهو، ونيجي جي واي عشان احنا عندنا هنا ادي 1 2 3. هنمشي عليها، ممكن نروح جاي واخدين الاتنين دول، نعمل جي واي، جي واي لحد الحته دي. تمام، هنعمل اكسترود. طبعا قبل ما نعمل اكسترود ده كله، تعالى بص نشوف حاجه. لو بصينا هنا، تمام تمام. طبعا الموديل هنشتغل فيه احنا ده البلين، هنسحبها يمين شويه، ونعمل ميرور في اتجاه الاكس عشان يبقى الجزء ده زي الجزء ده. طب ثواني اظبط الصوت، هو صوت واطي. طيب لو الصوت عالي عرفوني، لو الصوت عالي عرفوني. اقرب المايك شويه لانه مش مايك، هو تليفون. طب نكمل. نيجي على الجزء ده، نعمل اكسترود لحد هنا اهو. طبعا هعمل اكسترود في اتجاه الواي عشان احافظ على ستريت اللاين. هنيجي هنا لوب كات في الحته دي عشان ننزل بالجزء ده، نعمل جي، نعمل جي وننزل تحت كده. ممكن نيجي على اللوب كات دون ونعمل جي جي ونسحبه كده شويه، او جي واي ونسحبه كده شويه. تمام، ونيجي هنا نسحب ده لتحت، ونعمل هنا اكسترود ونجيبها في الحته دي. طبعا ممكن نيجي هنا ونطلع دي فوق شويه، او قبل ما نطلع ده نعمل اكسترود عادي في اتجاه الواي، وممكن نعمل سكيل في اتجاه الزد وننزل دي تحت كده، يعني الجزء اللي فوق ده يجي مع ده. نبدا بقى نلعب في الجزء ده نشوف هنعمل فيه ايه. ممكن ننزله لتحت شويه، نسحبه كده شويه عشان هنعمل بيفل هنا، عشان ده يبقى فيه روتيشن. هنعمل كنترول بي ونضغط في ونعمل كده اهو، مش هنعمل لوكات كتير عشان طبعا التوبولوجي، وانا والله مش عايز اظبط توبولوجي في اللايف هنا، لان اصلا تظبيط التوبولوجي لوحده بياخد يعني وقت كتير جدا. هنحاول قد ما اقدر يعني ايه التوبولوجي نبقى بالراحه شويه فيه. ونيجي نسحب هنا بالواي ونظبط هنا، وننزل مثلا تحت كده، نحاول نجيبها على قد الايه الريفرنس بالظبط. تمام، ايه تاني؟ احنا دلوقتي عندنا
فتحات، ادي فتحه 2 3 وادي مسمارين وادي مسمار تالت. تعالى بس قبل ما نعمل مسامير هنيجي على الحته دي، الجزئيه دي هنعمل لوب كات هنا اهو، وننزل تحت ونشد دي نجيبها ايه في اتجاه الواي شويه. طبعا المفروض ان انا اعمل منحنى هنا، يعني اعمل ادي كنترول بي واعمل في واجيبها كده اهو، لكن يعني انا قلت التوبولوجي هنا يبقى صعب شويه وهياخد منه وقت، فيعني مش لازم. انتوا لما تيجي تعملوا الموديل هياخد معاكم يعني اقل حاجه 4 ساعات في تفاصيله. وطبعا لازم تمشي كويس، ولازم تمشي تظبط التوبولوجي بتاعك انت، وخد وقتك انت مع ايه لما تيجي تشتغل فيه. تعال برضو نعمل فتحات دولي، لازم لوب كات في النص، نعمل لوب كات هنا اهو، ونيجي في النص اهو ونجيبه في الجزء ده، ولوب كات هنا ونجيبه في الجزء ده. تمام. عندك لوب كات هتعمل هنا ولوب كات هنا ولوب كات هنا ولوب كات هنا، يعني في كل جزء لوب كاتين. ادي واحد هنا اهو. طبعا عشان ما يبقاش معوج احنا ممكن بعد ما نعمله نعمل اس واي 0. تمام. ونعمل هنا بيفل، لا مبقاش بيفل، نعمل برضو هنا لوب كات هنا اهو، نعمل اس واي 0. طبعا يا جماعه اي صوت خارجي معلش اعذروني، انا قاعد يعني في منطقه فيها دوشه جدا فانا غصب عني. ادي 0 واي اكس. طبعا بس اعمل الشورت كيز هنا عشان تشوفوا انا بضغط على ايه. طبعا اي ضغطه في الماوس هتظهر تحت هنا. تقريبا المفروض اعملها بلون تاني صح. خليكم معايا كده، في لون هنا فونت في هنا لون والله انا مش عارف اهو اللون اهو، خليها باللون الاحمر عشان تشوفوا اي حاجه بضغط عليها. ماشي. حد عنده اعتراض على اللون الاحمر؟ مفيش. ماشي. نرجع تاني في الفيو بتاعنا، نعمل جي ونسحب هنا في اتجاه هنا، ونعمل هنا ار لوب كات، ونعمل هنا ونعمل اس واي 0 عشان الخط يبقى ستريت. نعمل هنا لوب كات تاني. طبعا انا لو عملت هنا ايفن تمام. اعتقد كده اي لوب كات هيجي. طبعا لو افتكرت اي اختصار بقوله على طول عشان انا ساعات وانا شغال اللي بيجي يعني. ماشي يا معتز تمام. طب احنا عملنا هنا يعتبر الفتحات هنا لسه نعملها دلوقتي، ولكن تعالى برضو نجهز المسمار. نيجي في النص هنا ونعمل بيفل، نخليه مثلا ثلاثي 3. تمام. ولكن هنحتاج نعمل لوب كات في النص، هنحتاج نعمل لوب كات في النص. طب ثواني كده، انا لو مسكت الاتنين دولي عشان اعمل اصلا سيركل مش هيتعمل معايا. اتعمل؟ طب كويس. تمام كويس. ادي هنا هنعمل هنا برضو لوب كات في النص. تعالى يا حبيبي مالك انت رحت فين؟ هنا نعمل بيفل، ولكن هنا احنا عندنا هنا اللوب كات دون قريب، فاحنا ممكن نشيل واحد من هنا مش عايزينه ديزولف ايدج، لو احتاجناه هنبقى نعمله. نمسك ده كده نخليه في النص. طب لو مسكت دلوقتي الاتنين دول بتعمل طبعا اللوب تولز دي انا شرحتها، انا مش هشرحها تاني، انا شرحتها كذا مره. ف يعني ممكن تجيبها منين. ادي جي. طيب لو جينا دلوقتي بصينا هنا، ادي هنا في دايره وهنا في دايره. تمام. تعالى بقى نعمل الفتحات دي. لو احنا جينا دلوقتي مسكنا الجزء ده والجزء ده والجزء ده والجزء ده، وفوق الفتحه دي والفتحه دي والفتحه دي اعتقد ولا ايه. تمام. لا نبص هنا على ريفرنس. تمام. المفروض اللي احنا دلوقتي قبل ما اعمل الفتحات دي لا هعملها بعدين، هرجع اجيب الموديل يمين شويه. هنعمل اكسترود دلوقتي، نعمل اكس ولا لا. تعالى نعمل ايه، نجيبها دي يمين شويه عشان الخطوات بس. نعمل جي اكس، لا جي اكس كده انا هشيل الموديل. جي اكس كده تمام. اعتقد كده تمام. نعمل بس كنترول يعني نسيف الموديل دي. طبعا اهم حاجه متنسوش السيف لان الواحد بيغلط كتير وبينسى. تمام. مهم جدا مهم جدا لما تيجي تشتغل الفلو بتاع الفلو بتاع اللوب كات يبقى يعني مظبوط. انت لو مسكت دلوقتي الايدج هنا ده وعملت كده، يعني لازم تظبط الفلو دون عشان خاطر لما تيجي تشتغل لما يجي تعمل سب ديفيجن ولا حاجه ما يحصلش فيه مشاكل. ادي اهو. طبعا المفروض كده. تعالى جي
تمام. تعالى بقى نمسك الفيز بتاعتنا ادي هنا وادي هنا. دلوقتي تقدر تعمل دلوقتي اكسترود في اتجاه الاكس كده، مع لو انت جيت على البيفت بوينت عشان نجيبه في النص بالظبط نعمل كده 3 كيرسل، يعني بتغير هنا 3 كيرسل وتعمل اس اكس صفر، هتلاقي جت في نص الكيرسل بالظبط. طبعا الصوت فيه دوشه. طيب تعالى بقى نشوف هنضيف ايه موديفاير هنا. اول حاجه انا عايز اعمل الكيرسل، انا عايز اعمل الاوريجن بتاعي في النص بالظبط عند الكيرسل. يعني هنخلي الاوريجن هنا، ممكن نعمل مثلا الموديل هنا ونخلي كليك يمين ست اوريجن تو كيرسل، اول ما نخليها كيرسل هنا عشان لما يجي نعمل ميرور يروح الناحيه التانيه. تعالى نشيل دول، هنعمل اكس فيسز، هنشيل دول عشان لما اجي اعمل ميرور يندمجوا مع بعض. فنيجي نعمل اد موديفاير. اول حاجه هنعمل البيفل. اول حاجه نعمل بيفل ليه؟ طبعا البيفل اللي هعمله انا مش هستخدم البيفل الصريح، انا مش هعمل بيفل كده اهو. انا اول حاجه هغيره لويت، وده تقريبا انا اول مره اشرحها، هي انا شرحتها في الكورس اللي نازل في ليفل 6، ولكن دي اول مره اشرحها في اللايف. الويت بيفل اللي هو وانت واقف، يعني انا بتحكم بقول له انا عايز اعمل بيفل فين، ما بخليش هو يعمل بيفل صريح لوحده. والميزه بتاعت البيفل دي ان انا في اي وقت عايز اشيل البيفل بشيله، ما عنديش فيه اي مشكله. فاجي هنا جيومتري اخليها ارك، وباجي هنا اخلي مثلا السيجمنت اخليها 3، باجي هنا مثلا اخليها 0.1. طب انت دلوقتي ما شفتش اي حاجه، انا عملت بيفل ولكن ما فيش حاجه واضحه خالص. طب ايه المفروض اعمله؟ تعال بس اول حاجه ناخد دولي، ناخد الايدج ده، لان المفروض نجيبه على نفس المستوى الحاجات اللي فوق. لا ما انا ما عنديش مايك والله يا معتز، يعني لسه موضوع المايك ده لسه. وبعدين مش فاهم في الاو اس خالص. خليني بس بعدين كده، وممكن ابقى اخش ابحث عن موضوع الاو بي اس ده. تمام. بص قبل ما اخش اعمل الجزئيه دي يا جماعه، انا المفروض اظبط التوبولوجي هنا، وانا ما كنتش عايز اظبط التوبولوجي قوي، ولكن ده حاجه لابد منها. هنعد هنا، المفروض يبقى هنحط له كات هنا تاني، عشان هو يا جماعه ايه ده؟ يعني انا دي ايه اللي جابها هنا اهو؟ معلش انا اشوف. بص واحنا شغالين هنلاقي في حاجات بتحصل. دي اكسبرتيز، انا ما اعرفش دي جت ايه اللي حصل لها. دي اكسبرتيز، دي جت لوحدها كده اهو، كنت تعمل كده اهو. طب اقفل، شيل اللوكات ده، تعالى نشيل دول. طبعا هيحصل من ده كتير واحنا شغالين، هتلاقي في حاجات بتحصل فجأة متعرفش جت منين. هنعمل فيل، نعمل دلوقتي لوكات. تعالى بقى نظبط البولش. احنا هنادي 1 2 3 4، دي هنعمل هنا جوين بكده. ادي حاجة ماشي هنشوفها بعدين، لان دلوقتي انا عشان ادور هعطل اللايف وهعطل الدنيا عشان اعملها، ولكن انا هحاول اشوفها يعني. طبعا هنلغي دي، وعشان اظبط الفلو انا بحب اخلي الفيرتسيز عشان الفلو يبقى مظبوط. تمام. تعالى هنا نمسك ده كده ونعمل جوين، ونيجي هنا برضو هنعمل هنا جوين. هيتبقى واحد هنا هنعمله دلوقتي. هنحتاج نعمل لوب كات هنا. طبعا اللوب كات يعني خليك وانت بتعمله ضروري تراعي اللي هو ما يكونش بيأثر على حاجة الناحية التانية. بمعنى ان انا دلوقتي انا عملت كام لوب كات، 1 2 3، يعني نبص شوف ممكن يكون أثر في ايه هنا. اتمنى ما يكونش أثر في حاجة، ساعات لما بتعمله بيأثر. اعتقد ده كده المفروض يطلع فوق شوية ان شاء الله. ماشي يا معتز حبيبي، نحاول نشوف الحتة دي. ادي الت، ونمسك ده كله بعد ما ظبطنا الفلو. تعالى كده هنمسك ده برضو، ونيجي هنعمل اكسترود في اتجاه الاكس، خد بالك من الحته دي، وبعدين نعمل اس اكس صفر. طبعا وانت فاتح ال 3 كيرسل عشان يجي بالظبط. فاحنا دلوقتي يعتبر عاملين الموديل بتاعنا في النص بالظبط. دلوقتي لو عملنا ميرور هيظبط معانا اهو. هنيجي بيفل
قبل ما اعمل ميرور، تعال نعمل ميرور بعدين نبقى فيه لو في مشكله. ادي نعمل بس سب ديفيجن هنا الاول. سب ديفيجن تلاقي الموديل بتاعك باظ ولكن هنعدله. نعمل دلوقتي ميرور. ادي الميرور بتاعنا. طبعا محتاج يتعمل هو مش عارف ليه معكوس هنا في الزد اكسس، يعني المفروض هو يبقى الاكس اكسس يتعمل الناحيه التانيه، ولكن يعني مش مظبوط يعني. تمام ادام هو مظبوط معانا خلاص، احنا عاملين اللي احنا عايزينه يعني. الميرور المفروض يبقى اول حاجه، لكن هنشوف لو احتاجنا ننزلها تحت هننزلها تحت. تعالى بقى اشوف هنعمل بيفل ازاي. انا دلوقتي عايز اعمل بيفل، بمسك ده الاجزاء دي وبضغط ان، بيظهر عندي التولز اللي ورا دي. ممكن اضغط ايتم وهلاقي هنا مين بيفل ويت، ده هتلاقيه في الفيرتسيز وده هتلاقيه في الايدجز. احنا عايزين نعمل ايدجز فبنعمل هنا واحد، هتلاقيه عمل بيفل. طبعا عمل بيفل بناء على البيفل اللي احنا حاطينه هنا، مختارين هنا ويت، فهو ظبط معانا على طول. لو بصيت كده هتلاقي البيفل معمول، مفيش اي مشكله. لو عملت كليك يمين شيل سموث هتلاقيه بقى ناعم، مفيش اي مشكله. ده المسمار. تعال برضو هنا نعمل هنا نعدد على ده وهنا، وهنمسك ده برضو، وهنمسك ده، وهنمسك ده، وهنعمل البيفل هنا نخليه واحد. الميزه بتاعت ده ايه؟ اللي انت لو مسكته في اي وقت خلاص انت مش عايز تعمل البيفل ده، ممكن تروح جاي هنا وعامل صفر، انت لغيت البيفل خلاص. فانت في اي وقت يعني ممكن تعدله. لكن لو عملت بيفل صريح تاني ممكن يعني يعذبك، لازم تشيل ايدجز وحاجات يعني تبقى في غنى عنها. طب ايه ده بقى؟ البيفل ده اتعمل، انا مسكته بالغلط. بقى نشوف كده. انا مسكت مسكت ده بالغلط، فنرجع نلغيه. شفت انا ده حلو قوي ان احنا ايه نعرف نلغي الحاجات دي. فاللي معمول البيفل بتاعك ومظبوط كل حاجه. تعالى برضو انا مسكت ده بالغلط، معرفش ايه اللي خلاني امسكه. ادي ان نخلي ده صفر. تمام. لو خدت بالك الريفرنس بتاعنا دي مربعه شويه، لكن دي مش مظبوطه قوي. فاحنا هنعمل دلوقتي لوب كات هنا ولوب كات هنا. طبعا المفروض اعمله كل مره واحده. لو عملتهم كل واحد لوحده فمش هو مظبوط. فانا بعمل هنا وهنا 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 وهنا، بمسك اللوب كات انا عملتهم واروح جاي عامل كنترول بي وبيفل وبعدلها كده بتلاقيها مظبوطه خلاص. فهنا كده اول جزء اتعمل ونجحنا فيه. تعالى بس نشوف هنا في ايه المشكله. هنا هنا في ايه مشكله هنا. شفت انا ما مسكتش دي كويس. نعمل بيفل. تمام. مش مشكله، 5 في اللايف مش مشكله يعني، ادينا شغالين يعني، 5 على راسي يعني. اول قطعه يعتبر خلصت يعني، كويس اللي اتعملت بسرعه كده معانا. بس يعني هي الموضوع محتاج يبقى دي شرب شويه ولا ايه؟ المفروض هنعمل دي. تعالى بس نجرب نعمل بيفل هنا. لو لقينا في مشاكل هنلغيه تاني، بس اعتقد يعني هو المفروض يتعمل. نضغط على ان ونعمل هنا البيفل نخليه واحد. خلاص اتظبط تمام. انا مبسوط بالنتيجه دي. تمام تمام. في بس حته كده انا عايز اظبطها. انت لو جيت هنا هتلاقي الحته دي طالعه لبره شويه، يعني انت ممكن تمسك دي الاجزاء ده الفيس ده والفيس ده. تعلم كده هنشوفها ظبطت معانا هنكملها على كده، ما ظبطتش هتعمل لنا مشاكل ممكن ايه ما نعملهاش. تعالى كده ناخد جي اكس. تمام هي ظبطت. لو كده لو بصيتوا هنا هتلاقيها يعني ايه دي كبيره شويه واخده شبايه ورا كده. خلاص اول موديل خلص معانا. تعالى بقى نشوف هنعمل ايه الموديل التاني. ممكن نروح جاي عاملين بلين تاني. والموديل اللي على فكره خلص اسرع ما انا اتوقعت يعني. الحته دي المفروض بتبقى صعبه شويه. تسلم يا فهرس. ماشي فهرس. هنعمل فيو. اول ما نعمل فيو هو بيتقلب على طول. النورمال بتاعه بيكون مظبوط على الفيو اللي انت باصص فيه اللي هو الاكس اللي احنا باصين فيه ده. فاحنا دلوقتي هنعمل ان. تعالى هنمسك كده. وطبعا قبل ما بحرك وقبل ما بعمل سكيل بشتغل كله في الايد مود. طبعا انتوا عارفين ليه، عشان ما اضطرش كل شويه اعمل ابل سكيل. طبعا هنغير دي خليها مثلا باونز ونيجي نصغر شويه. نيجي نعمل تحت، نخش على الفيرتيسز
نسحب دي فوق شوية على قد الموديل بالظبط، ودي اعتقد هي كده مظبوطة، ولكن يعني ناخدها سنة لتحت. تعالى هنا هنعمل ادي جي زد. طبعا اي اصوات خارجيه ورا في الشارع ما حدش يعني يركز معاها، وان شاء الله بنشوف موضوع الدنويز ده هيساعدنا ان شاء الله. انا عملت هنا اكسترود، انا برضو اكسترود تاني، وننزل تحت شويه، ونيجي ده نطلعه فوق شويه، نعمل اكسترود تاني، وننزل لحد هنا اهو، ونطلع ده فوق. ممكن نسحبه لورا عشان شويه، ونعمل بيفل مع الضغط مع في، نعمل سيجمنتس بالماونت. ولا عشان التوبولوجي؟ ماشي عشان التوبولوجي. تعالى بس كده انت مش عايزك، ادي اكس لذيذ. طبعا احنا هنتعب في التوبولوجي خالص. الفكره ممكن يعني معظم اللي بيعملوا هارد سيرفيس يعني على اللايف ما بيعملوش توبولوجي كويس، يعني عشان خاطر الوقت اللايف، لان فعلا يا جماعه موضوع التوبولوجي بياخد وقت فظيع، متخيلش يعني. الاتش ده انا تقريبا مش محتاجه، يعني مش عايزه في حاجه دلوقتي. ممكن تزولف اتش. تمام كده كويس. المسمار ده هنشوف هنعمله ازاي. لو احنا مثلا خدنا يعني هو المفروض المسمار نعرف نعمله ب 2 ايدج، لكن احنا هنظبطه دلوقتي عادي. يعني ليه طريقه يعني. ادي هنا وادي هنا كمان. ممكن نعمل لو عملنا لوب كات هنا، سيبه دلوقتي هنعمله في الاخر. ادي كده. الكيوب انا بحب اعمل بلين عشان اعمل السيجمنتس كلها عليها براحتي، يعني ما اكررش السيجمنتس بتاعتي، وكده كده هعمل ميرور فيروح الناحيه التانيه فهيتظبط. يعني الكيوب الكيوب كويس، الكيوب كويس، ولكن انا يعني هنشتغل بالبلين. البلين بيبقى اسهل شغلها. والكيوب برضو بيتعمل في موديلات تانية، يعني كل واحد حسب ما بيحب يشتغل يعني. ولو عملت كيوب على فكرة مش هيشتكي منك يعني، هيتعمل. ادي تعالى كده. ماشي. هنمسك الجزء اللي تحت برضو، ونعمل اكسترود في اتجاه الزد، ونعمل سكيل في اتجاه الواي، هتلاقيه جاي معاك. هنظبط الجهة الشمال الاول، بعدين نيجي هنا نعمل جي واي. تمام. الحتة دي انا مش شايفها كويس، فانا هاخد دي جي واي، نجيبها كده. اعتقد كده يعني هي مظبوطة كده اهو. تعال بقى نشوف عندنا ايه. احنا عندنا هنا مسمار هنا ومسمار هنا. تمام. ممكن احنا نعمل هنا لوب كات. نيجي هنا مثلا، ونيجي مثلا على دي، ونفعل السناب فوق عشان مثلا نربط دي بدي. انا مش محتاج، ولا خليها كده. لا خليها كده عشان خاطر تبقى فورورد سيس، تبقى التوبولوجي مظبوط. تعالى كده نعمل اس واي، ونعملها كده اهو، ناخدها في اتجاه الواي. ممكن نعمل بيفل بسيط كده اهو. تمام. ممكن نجيبها كده شويه، واحنا هقول لكم هنعمل فيها ايه. تعالى بقى نعمل هنا اللوب كات بتاعنا. لو عملنا اللوب كات هنا هينزل هنا، لكن لو خدت بالك التوبولوجي بتاعك عايز يتظبط، فاحنا هنطلع هنا ونظبط التوبولوجي الاول. هناخد دي وناخد دي، نعمل ادي جي، ونعمل هنا لوب كات تاني، وناخد هنا ونعمل جوين، نعمل هنا لوب كات ولوب كات، نعمل جوين. يبقى فاضل واحد كمان. لو مسكنا دي وعملنا جوين كده، احنا عملنا التوبولوجي بتاعه. اعتقد لو جيت عملت تيست، انا طبعا بعمل التيست بتاعي في التوبولوجي ازاي. لو لقيت نفسي دماغي لفت ويعني عينيا كلها مش جايبه الدنيا كويس، فانا بمسك كده. في طريقه طبعا، في طريقه من فوق هنا بس انا مش فاكرها. طبعا هنا دي مش كويس، ولكن انا مش انا ممكن اعمل هنا في يعني اتحايل على القانون هنا، واعمل هنا كليك يمين سب ديفيجن، واعمل كده هتلاقيه عمل معايا. ولكن لا، انا مش عايز اعمل دلوقتي. لو احتجت اعملها هعملها. تمام. تعالى بقى نعمل الدايره. ادي هنا 4 لوب كاتس هنا، ونعمل ادي لوب تولز، ونعمل سيركل. حد مش فاهم اللوب تولز بتيجي منين؟ لو مش فاهمين برضو ممكن اعرفكم بتيجي منين، يعني شرحتها كتير يعني. ونيجي نسحب دي كده، ونصغرها على قد المسمار، ونيجي هنا نعمل لوب كات هنا كمان، ونعمل دايرة ونبقى نسحبها ونظبطها. جي، هنعمل كنترول اس عشان نعمل سيف.
تمام. ايه بقى تاني؟ الحته دي عايزين نجيبها في نفس المستوى بتاع دي. تمام. فاحنا هنعمل دلوقتي هنجيب يا اما نمسك الاتنين مع بعض ونروح جاي داخلين على الايديت مود ونعمل هنا ال، هيمسك يعني نمسك هنا ونعمل ال، هيمسك الجزء دون، ونيجي نفتح السنابنج فوق ونخلي هنا فيسز، ونيجي مثلا نعمل جي، طب تعالى كده ونعمل جي اكس، هتلاقيها جايه بالظبط عليها وكده جت عليها بالظبط. طيب نقفل السنابنج. تعالى بقى نمسك الفيرتسز دي، نمسك قصدي الايدج ده والايدج ده والايدج ده. اهم حاجه في كل خطوه شيك عليها مره واتنين تلاته، لانك انت لو مشيت خطوه ونسيت حاجه هترجع تعيد كنترول زد وممكن حتى ما توصلش للخطا، انت وصلت الخطا في ايه. نعمل اكسترود في اتجاه الاكس، طبعا اتاكد اللي هو ستريت. بعدين هنيجي هنا نفعل 3 كيرسل ونعمل ادي اس اكس صفر، هتلاقيه جه في النص بالظبط عشان خاطر الميرور. وهنا مسمارين بس، تمام مسمارين بس. تعالى نمسك الجزء ده ونعمل اكسترود ونعمل اس اكس صفر، نعمل اكس فيسز، فكده ماشيين صح. تعالى نعمل هنا سب ديفيجن، او نعمل سب ديفيجن للمنظر باظ. انا بحب مثلا سب ديفيجن عشان لما اجي انضف احس بالسعاده كده. ادي هنعمل بيفل، نعمل برضو نفس الخطوات، هنجيبه البيفل قبل السب ديفيجن. هنخليه ويت، ادي الجيومتري خليها مثلا ارك، خلي هنا. طبعا انا ممكن اضغط هنا واعمل هنا كوبو موديفاير، ولكن لما بعمل كوبو يعني كوبو موديفاير بحس ان في اخطاء بتحصل، ما اعرفش بتيجي منين. يعني هل البرنامج بيخرف، او هل مثلا مش المفروض ان احنا نعمل كده، مش عارف. ممكن يكون بسبب ابلاي سكيل، بصراحه مش فاهم الحته دي. سيجمنتس 3 تمام. نيجي بقى هنا نخلي الانجل ويت، طبعا هيرجع يبوظ تاني، فاحنا نمسك كده اهو. خليش بالك من الحته دي. هنا تمام. ممكن نمسك دي ودي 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 ونعمل ان، نيجي على الويت نخليه 1، ونيجي هنا نعمل شيت سموث، ونيجي هنا نعمل برضو هنا ايه، نعمل بيفل. ادي ان، نخلي الويت هنا خليه 1، هيعمل بيفل يبقى زي اللي فوق مظبوط، مفيش مشكله. التوبولوجي بص، طول ما التوبولوجي مظبوط هتلاقي كل حاجه عندك مظبوطه، مفيش اي حاجه ينجول خالص. هنعمل ايه دلوقتي؟ الميرور، ادي ميرور اتجاه الزد، تمام الاكسس، فكده نازل مظبوط. طبعا في حاجه المفروض دي تبقى على نفس المستوى الاتش ده للاسف يعني، فاحنا هنظبطها تاني. لان لو خدت بالك احنا عاملين دي مطلعينها ورا شويه، فاحنا ممكن نخش برضو على ايد مود ونمسك دي، نخش على ايد مود ونيجي هنا نضغط ال، نمسك دي لوحديها ونخليها على مستوى الفيس اللي ورا. نفتح كده اهو، نعمل جي اكس، الاقيها على مستوى الفيس اللي ورا. تمام. ايه تاني؟ تمام. معلش بقى الصوت، تمام. انا بعمل كده يعني، انا شغال كده. ادي الاختصارات. انا برضو هعمل شرح الاختصارات في فيديو لوحده، وعندي اختصارات كتير هظبطها لان في ناس طلبت الموضوع ده، هنظبطه. فجينا نبص هنا تقريبا الموديل اتظبط. طبعا فاضل الشرط دي، الحاجات التفاصيل دي هنعملها في الاخر يعني، مش هنتعمق فيها، الحاجات دي بتاخد وقت وفيها تنظيف يعني في التوبولوجي. تعال نعمل الجزء ده، ولا تعال نبدا نعمل الماسوره الاول بعدين نرجع للجزء ده تاني. هنعمل شيفت ايه وننزل سلندر، هننزل سلندر ونعمل ار اكس 90، هتلاقيه لف معاك. ممكن نعمل جي واي حبيبي غصب عنه والله الصوت. ان شاء الله في المستقبل نشوف نجيب مايك يعني يكون كويس يساعدنا على الموضوع ده. هنخلي هنا الكرسي هنرجعها تاني ونعمل سكيل، نخليها على قد الماسوره بالظبط. دي سكيل. طبعا خدوا بالكم الماسوره هنا صغيره، وجايه هنا طالعه عريضه شويه لورا، عريضه يعني. خليها مثلا في الحته دي بالظبط. الناس اللي بتلعب ببجي اكيد درس سلاح، اللي بتلعب ببجي دي عارفه الاسلحه اكتر من اصحاب الاسلحه. ادي جي واي، طبعا جي واي
هنيجي مثلا جي واي ونيجي في الحته دي بالظبط. انا هعمل سكيل، يعني سكيل بسيط، ولكن في الاخر يعني هات كده جي ولا ايه. ماشي، ادي هنا اكسترود. نيجي نبص هنا اهو، نعمل جي واي، هنعمل له كات عشان بس انا عايز اكبرها كلها، يعني عايز اكبر دي الاول بعدين بعمل له كات في الاخر. السناب شغال وعمال يجري ورايا. تمام، انا هعمل سكيل سنه بسيطه. خلاص انا كده عملت سكيل سنه بسيطه. مش، تعالى بقى نبدا نحط لوكات. يعني تعالى بس الاول نعمل هنا اكسترود وننزل تحت ايه شويه، ونعمل الجزء ده كده، ونعمل ده. على فكره المفروض كنت اعمل حاجه تانية، يعني مش عارف دي اكسترود، دي كانت تعمل اكسترود تنزل تحت، لا اما دي المفروض فتحه فوق بتحط فيها رصاصه صح، فدي هتبقى فتحه. والله الواحد يعني مش عارف موضوع الاسلحه دي، فيعني بيمشي بالبركه كده ولا لا، عارفينها من ببجي. نعملها لوكات، هنجيبه هنا اهو في النص، نعمل له بيفل عشان هنعمل له اكسترود انجل نورمال. نيجي هنا تمام تمام مفيش حاجه. الحته دي هنعملها فيها لوكات، نعمل هنا لوكات. طب هنيجي هنا نخش هنا على السوليد مود ولا من غير سوليد مود. تعالى لو جينا هنا على الفيسز ومسكنا الجزئيه دي، هي دي الجزئيه اللي احنا المفروض اصلا هنعملها اكس فيسز، عشان لو عايزين معانا رصاص عايزين نطخ حتى نحطها ايه في الحته دي. بعدين نعمل سوليدفاي تاني، في سوليدفاي هنعمله هنا. تمام، تعالى بقى نمسك الحته دي ونعمل هنا الت اي اكسترود انجل نورمال. ايه مالك يا حبيبي، الت اي اكسترود انجل نورمال. تمام، هنعمل كده اهو. ادي الماسوره بتاعتنا مظبوطه. تمام، مظبوطه كده على فكره. لو جينا بصينا اتجاه الاكس هنلاقي الحته اللي تحت دي، تعالى بس هنا يعني مش ظابط الموديل هنا جي، هنلاقي الحته دي كلها نازله كده اهو. فانا همسك الجزئيه دي واعمل اكسترود اتجاه الواي، وممكن اعمل مثلا ايه سكيل مثلا كده اهو. تمام، وننزل تحت كده اهو مثلا، نيجي نعمل الفلو بتاعي نظبطه مثلا ايه جي جي، نطلع ده كده شويه جي جي. طبعا انا يعني انا بعمل بسرعه الحاجات دي، ممكن يكون لها طريقه تانية، ولكن انا اللي بيجي في دماغي بعمله، مش هفضل افكر في كل حاجه. تعالى يا حبيبي اطلع جي زد. تمام كده اعتقد كده الفلو مظبوط. خلاص فكده تقريبا مظبوط. ماشي، هي ما بقتش دايره قوي ولكن مش محتاج لها تبقى دايره لان ده كله ايه هيختفي. تعالى بقى نعمل البيفل بتاعنا فيها عشان نخلص. تعالى نمسك كده، نمسك هنا نمسك هنا ونمسك هنا نمسك هنا ونمسك هنا. طبعا يعني الحته الجزء ده هيتعمل فيه بيفل هنيجي بس هنيجي نعمل سبورت ايدج هنا برضه هنحتاجه. طبعا مش هعمل هنا غير بعد ما اعمل سوليدفاي. هنا هنعمل بيفل، نعمل هنا بيفل ان، وعملنا هنا الويت نخليه 1. طبعا مش هيبان دلوقتي لان احنا اصلا مش عاملين البيفل دلوقتي، ما حطيناهوش. هنيجي دلوقتي نعمل البيفل بتاعنا. ادي نيت بيفل، هنخلي الانجل، انا المفروض هنا صغرت او كبرت، خليها ويت. جيومتري نخليها ارك عشان لو في اي زوايا. ادي 0.1، نخلي السيجمنتس 3 ظبطت. نعمل كنترول 2. هنا هنحتاج نحط سبورت ايدج زي ما انا قلت. ادي على كده كنترول 2 سبورت ايدج على اسحبه. طبعا لو انا جيت عملت سبورت ايدج في ال ثواني بس، كتير قوي يا جماعه، كتير قوي ده كده. ادي نعمل له كات في النص عشان ايه نعرفش نجري. ادي سبورت ايدج اهو، اول ما نعمله يعني بيدخل شويه. تمام، وده سبورت ايدج هنا.
طب نعمل سيري سموث هتلاقيه تمام، ولكن السبورت ايدج عايز يخش شويه كده برضه. هنعمل جي واي، اخش اعمله. تعال هنا اعمل زي الصاروخ. تعال هنا يا حبيبي، سبورت ايدج هنا. ونبقى لما نعمل سوليديفاي، يعني لما نعمل سوليديفاي هيتعمل بيفل. احنا دلوقتي مؤقتا هنشيل الفيس ده، مش محتاجينه. اكس فيسز هيتظبط دلوقتي، ولكن احنا هنعمل سوليديفاي في الاخر. تعال نشوف هنعمل ايه تاني. المفروض بقى نعمل الجزئيه دي، ولكن نخليها في الاخر لان الجزئيه دي مرتبطه بالحته دي، وانا بصراحه انا مش معايا صوره ليها اصلا من الناحيه التانيه، فاحنا هنرتجل فيها. طيب هنا في مسمار انا نسيت اعمله، هنرجع نعمله تاني. ممكن هنا لوب كات، نعمل اس واي، نعمل بيفل، خليه 3. نمسك دول كده ونعمل كليك يمين، ادي لوب سيركل. ممكن نجي واخدها كده ونعمل ار اكس واللي فاكر عشان الفلو يتظبط تمام، عشان تشوف. هنعمل كده اهو تمام وكده تمام. ماشي. هنعمل اكسترود في اتجاه الاكس، بعدين نعمل ديسريت كيلسر. بص هنا في الواير فريم عشان نظبطها. بص لما نعمل جي، لو نعمل اس اكس 0 هتتعمل مظبوطه، لان احنا اصلا محددين الكرسل فهو بيتعمل اتجاه الكرسل تمام. هنعمل دلوقتي اكس فيسز، ونيجي نمسك الجزئيه دي على الإيدج، تعالى نعمل ان، نعمل هنا الويت نخليه 1. خلاص السيركل اتعملت، مبروك عليك. تعالى بقى نشوف هنعمل ايه تاني يا ولاد. هو الموديل ده رخم وصعب وبياخد وقت كبير، ولكن احنا بيها يعني. تعال نجرب نحط سوليديفاي هنا. ايه بقى في هنا مشكله؟ تعالى بس نشوف ايه المشكله الجميله دي، ايه اللي ظهر ده. هل النورمال هنا معكوس ولا حاجه؟ هنا النورمال معكوس. تعالى كده نعمل شيفت ان هيتظبط خلاص. طبعا الحاجات دي حاجات تريكي لازم تاخد بالك منها. في ناس بتشتغل اصلا بالنورمال على طول وهو كده، ولكن عشان تعمل كده هتعمل هنا ممكن نعمل سبورت ايدج هنا عشان نظبطه. خدت بالك هتلاقي هنا بقى، هنا في حاجات هتتظبط معانا في الاخر. تعالى بقى نعمل سوليد فايل. لو كده عملنا هنا، بس احنا في حاجه ناقصه؟ لا مفيش. احنا بنفكر في ميرور هيتعمل هنا اهو، مش هحتاج اعمل ميرور. خلينا نتكلم ده في الخاص. احنا يعني بكلمنا على صفحه الفيس ونشوف عايز تعمل ايه. ادي هنعمل هنا ايه، سوليديفاي. لما نعمل سوليديفاي هتلاقي السمكه اتعملت. ممكن يعني سوليديفاي بيتعمل في الاول ولا تحت؟ هو إيه اللي تحت ده؟ لا خليه تحت احسن. ممكن نخلي دي مثلا 3. لا 3 كتير، هرجع 1 احسن. هو اصلا لو عملت ابلاي، لو جيت هنا مثلا عملت ابلاي، طبعا مش انا هرجع في كنترول زد. لو عملت ابلاي هتلاقيها بقت صغيره خالص، فانا مش عايز اعمل ابلاي دلوقتي لان ده كله استنى بس نعمل ابلاي شوف ايه اللي هيحصل. اصبر يا حبيبي، ايه المشكله اللي بتقابلنا؟ شوف انا عامل هنا بيفل. انا برضو عايز اشوف ايه المشكله دي. ادي بيفل. تخيل بقى البيفل ده لو اتعمل بالغلط يعني مشكله، نفضل نعدل فيه. طبعا انا هرجع كنترول زد لان السوليدفاي اصلا مش عامل له ابلاي، وانا هبقى اشيل دي بقى في الاخر. خلاص ماشي. ادي اتجاه الاكس. تعال نشوف هنعمل ايه. هو انا عملت ابلاي ثواني بس. انا عملت ابلاي فين الموديفاير؟ انا عملت ابلاي للسب ديفيجن امتى؟ ماشي يرجع كده تاني بس تمام. برضو في ايه؟ ده السوليديفاي ماشي خلاص. ولكنك شفت حاجه. ادي الجزء ده قلنا هنعمله في الاخر. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه في الجزء ده. طبعا الماسوره فيها حاجه مش مظبوطه يا اولاد، خدت بالكم؟ اقول لكم مش مظبوطه ليه. هي دلوقتي مش يعني احنا مش هيظهر فيها العيب غير لما نيجي نعمل الجزء ده، لكن انا والله شايفها يعني معقوله. شايفها معقوله برضو، مش وحشه.
ولكن هتبان في الاخر دلوقتي لما نيجي نعمل. تعالى نعمل الجزء اللي فوق ده. انا عايز اخفي الماسوره بصراحه، شكلها وحش، او سوليدفاي هخفيه دلوقتي. تمام. نعمل شيفت ايه وننزل هنا بلين ونخليها فيو، ونعمل جي واي، الغي الكرسر عشان نعرف نعمل سكيل براحتنا. هناخد من يمين. تمام. نيجي هنا نعمل اكسترود ولا نعمل ايه؟ طب خدوا بالكم الجزء اللي فوق ده ممكن نعمله لوحده، والحته اللي تحت دي كلها نعملها لوحديها. تمام ماشي يلا. والله ممكن نعملها اتنين مع بعض، ولكن لا خلاص خليها مثلا حته فوق لوحديها وحته تحت لوحديها. ادي اكس. طبعا انا بدات اسقط، انا دماغي معرفش فيها ايه. انا صاحي من قبل الفجر للاسف، عندي مشكله في النوم، فدماغي تلاقيها دلوقتي بدات تنام. والعيال اللي بره ده عاملين صداع، مش عارف اطلع اتكلم معاهم خلاص دلوقتي. ادي اكسترود في الاتجاه الواي. ثواني يا جماعه، بدات ضغطي يعلى بقى، مش عارف ايه اللي حصل. ماشي. انا بقى بسم الله. لو خدت بالكم هنا في لوب قط في النص، والحته دي طالعه شرب لورا شويه. ممكن نعملها في الاخر ولا نعملها دلوقتي؟ نعملها دلوقتي احسن. ادي هنا لوب قط. تمام. ونسحب دي نعملها جي واي، هناخد الاتنين دول جي واي، ودي هنا ونعمل دي جي واي ونسحب دي هنا. خلاص. ممكن نظبطها على حسب الريفرنس بالظبط، نخليها فوق شويه، لكن تعالى نمسك كله نطلع. لا خليها كده واحنا اللي بنظبطها بالسوليديفاي. هنسحب دي كده ورا. والله احنا محد عارف ينام في البلد دي خالص. للاسف يعني الشديد. الحمد لله. لو جينا عملنا دي احنا نزلها لتحت جي زد على حسب المكان ده بالظبط، جي زد. ناخد دي جي واي. انا بص انا مش شايف دي كويس يعني، لكن دي تقريبا نازله كده واخده كيرف لتحت، فاحنا هنعمل لوب قط هنا اهو. الريفرنس مش عارف عامل بلور ليه كده، مش مظبوط قوي. ادي جي كده. ممكن مثلا جي واي تاني، نسحب دي كده اهو، ناخد دي كده اهو. ماشي. اتركه تاني. هو بس الفلو هنا مش مظبوط، معلش احنا نظبط الفلو. طبعا احنا قلنا مهم جدا الواحد يظبط الفلو بتاع الشغل، خليه مظبوط. تعالى بقى شوف هنعمل فيها ايه. المفروض دي تبقى في الحته دي في الجزء ده، ولكن انا حاسس الماسوره اكبر منها، فاحنا هنشوف هتظبط معانا ولا لا. انا ما ظبطتش، هنضطر نطلع دي لورا، نطلعها مثلا ايه، نكبرها شويه. تمام. لا محتاجه تكبر شويه. فدي هيجي دور الحته دي، ما احنا كده كده اصلا الدور ده الحته دي هنيجي لو طلعناها لبره شويه عشان نظبطها، نيجي نخش في الجزء المفروض دي يعني هتطلع لبره شويه. ولكن هنا في مشكله، انا معرفش ايه اللي حصل ده وازاي اصلا. ايه ده يا حبيبي؟ تعالى هات الاتش ده كده، اكس فيسز او اكس زولف اتش. ماشي. هنعمل له قط تاني هنا وخلاص. لو جينا هنا المفروض ده يبقى تحت، فاحنا هعمل له قط هنا اهو. ناخد ده نعمل جوين، المفروض ده نعمل اس زد صفر عشان يبقى مستقيم بالظبط. احنا لسه ناخد دي معاها اس زد صفر. هنبدأ بقى نشوف هنظبطه ازاي. ممكن نعمل ده، خليه نعمل جي، نخليه مثلا ايه مظبوط كده. مسكنا ده تاني. طبعا هنا هنظبط الحته دلوقتي. هنعمل دلوقتي جي اكس، نجيبها كده اهو. اعتقد هي كده مظبوطه.
خدت بالكم هنا فيها حته شارب كده. تعالى بقى هنا المفروض التوبولوجي يتظبط. ادي اف واحد، نعمل هنا. تعالى هنا نعمل جوين. هو مين اللي رايق؟ انا اللي رايق والله. انا دماغي مش رايقه خالص. انا معرفش غير اليوتيوب وايه تاني، الفيسبوك والانستجرام الحاجات دي. حتى انا مش فعال على الفيسبوك قوي في موضوع اللايف، يعني انا بفكر بعد كده اعمل لايف برضه على الفيسبوك، ومش عارف الطريقه يعني ان انا اعمل لايف مره واحده، لكن في المستقبل نشوف هنعملها ازاي. اعتقد الايدج ده محتاج يطلع فوق شويه، او الايدج من هنا لهنا. ادي واحد اسمه قطه، معرفش ايه قطه دي كمان. وممكن نمسك ده نعمل اس زد، خليه كده اهو. اعتقد كده التوبولوجي اتظبط. هي بس الجزئيه دي عايزه تظبط شويه، هي دي. كده ونعمل جي دبليو ولا جي ايه دبليو. بقيت بقول دبليو دي مش موجوده اصلا في المصطلح عادي. حبيبي ماشي تمام. اتكلمنا على صفحه الفيس وانا هشوف الدنيا فيها ايه. ما انا ما اعرفش والله، انا يعني كده يعني تقريبا سمعت عنه زمان وما اعرفش ايه ظروفه يعني بصراحه. خلاص هنشوف منصه تك دي ونشوف هنعمل فيها ايه. على فكره انا ما اعرفش ان في حد متابعها اساسا. المفروض الحته دي بقى هنعمل لها سوليديفاي. هنعملها برضو ميرور، يعني هناخد برضو ايه ميرور. لو مسكنا الجزء ده، هل هي موجوده من تحت مظبوطه تحت؟ انا مش عارف، لكن يعني ممكن نعمل الجزء اللي فوق ده بس، ولا الجزء اللي فوق وده. ماشي هناخد ده. انا اتخيل بقى يعني ايه هنشغل دماغنا، انا مش شايف الريفرنس كويس. هنشغل دماغنا، ممكن نعمل تمام. ماشي خلينا نتكلم في اخر اللايف عشان خاطر ما نتعطلش، ولا ايه يا استاذ براء؟ نتكلم اخر اللايف احسن وناخد رايكم كلكم في الحته دي. ممكن دلوقتي نعمل اكسترود الناحيه التانيه نشوفها هتظبط كده، يعني مثلا كده اهو. لان الموديل ده على فكره احنا مش هنلحق نخلصه النهارده، معلش يعني كنت فاكر ايه. ف... طيب لو جيت كده تبقى منظرها كويس، لان انا ما اعرفش اصلا المفروض شكلها عامل ازاي برضه. ماشي ادي اكسترود تمام. هنظبطها على حسب الكرسل برضو، هنعمل ريس صفر خليها في النص، ونعمل لها برضو ايه ميرور الناحية التانية. ادي كده اهو. طب لو انا عملت سوليديفاي، تعالى نعمل سوليديفاي. ولا نعمل الاجزاء بتاعتنا الاول، نعمل سوليديفاي. ادي لا، نعمل سب ديفيجن الاول عشان اشوفها وهي بايظه وارجع اصلحها. انا بحب اعمل كده اهو. ادي سوليديفاي، نخليها برضو واحد زي ما هي. وايه تاني فكروني عشان نسيت، نعمل ميرور. ادي الميرور اتجاه الزد. ماشي. طبعا دي مش معموله كده، لان احنا المفروض نعمل الكرسي بتاعتها او الاوريجن بتاعها على الكرسي بالظبط. ادي زد اوريجن كرسي، فهي اتظبطت على طول. تعالى بقى نرتب. المفروض السوليدفاي يبقى بالسب ديفيجن تقريبا. ادي هنعمل بقى ايه البيفل بتاعنا. ادي البيفل. فين البيفل؟ تمام. طبعا انا لو مسكت الجزء ده، انا تقريبا هعملها، لكن هنعملها تاني او نعمل مثلا كده اس اكس صفر. هي مظبوطه تمام. على البيفل هنخليه ويت. ادي ويت. هنا الجيومتري نخليها ارك 3 على 0.1. بص يا براء، انا والله انا مش عارف اركز معاك في كلامك دلوقتي. ممكن تكلمني برضو على الخاص لو في حاجه عايز تستفسر عليها، لكن في اخر اللايف ممكن ارد على كل يعني كله ان شاء الله، لان دلوقتي انا دماغي عماله تلف. والله مش عارف في ايه. اسف يعني معلش اعذرني. وهنا برضو ممكن. ماشي تعالى بقى نشوف هنعمل الويت بتاعنا. لو خلينا هنا تمام، ولو جينا هنا برضو هنا
وهنا وهنا، نخليه هنا 1. تمام تمام تمام، مش مشاكل. طبعا هي كده لو انت اصلا عملت ابلاي للميرور. الميرور المفروض اصلا يبقى ورا. ثواني، ادي الميرور المفروض يبقى اول حاجه. ماشي، المفروض يبقى اول حاجه. طبعا لو انت ابلاي هياخد ابلاي على طول. تعال بس نشوف هي مش مظبوطه قوي كده ليه. ادي عشان اعمل البيفل المفروض يتعمل فوق هنا. ادي هنا. تعالى نعمل هنا بيفل. هنشيل دي ولا هنسيبها؟ هناخد دي بس، هنعملها برضو بيفل هنا وهنا. طبعا انا بعمل وبجرب واشوف ايه اللي المفروض يتعمل. طبعا عشان نظبط دي محتاج نعمل سبورت ايدج كده اهو. والسوليدفاي لما تعمله ابلاي بيظبط كل حاجه. هنا برضو هنلاقي هنا حاجه عايزه تعمل، ومش هتتعمل كويس غير لما تعمل سوليدفاي يعني. بس انا هقفل السوليدفاي دلوقتي عشان ما نوجعش دماغنا. نيجي نشوف ايه بقى. ادي هنا تمام ماشي. ممكن اعمل ادي سبورت ايدج هنا، ادي سبورت ايدج ممكن نسحبه الناحيه التانية مؤقت، وهنبقى ننضف الكلام ده بعدين. ماشي، هنا احنا خلصنا الحته دي. طبعا احنا المفروض نعمل الحتت دي برضو زي ما عملناها الناحيه التانية. ادي هنعمل هنا خط فوق هنا. ادي شوف انا بقول على على اللوب كات خط، من كتر الواحد ما عادش مركز. اوعدكم المره الجايه ابقى اصحى بدري او بصحى متاخر، قصدي في يوم الخميس او يوم الجمعه. مش عارف انا في يوم ايه. ادي هنا ممكن هنا لوب كات تاني، وهنا لوب كات، وهنا لوب كات، وهنا لوب كات، هنا لوب كات، وهنا لوب كات. ماشي، تعالى بقى نخش هنا على السوليد مود ونمسك الاجزاء دي. ممكن نروح جاي واخدين دي واخدين كده. نرجع تاني على اكسترود هنا في اتجاه ده. انا مش مركز والله، انا مش مركز خالص. ادي اس اكس 0، ونعمل هنا اكس فيسز. ممكن نمسك دولي ونعمل لهم هنا في اي حاجة تاني. انا واخد هنا انا معلم على لوب كات تاني هنا. شفت انا خدت بالي لما اتكيت كنت معلم عليه. هنعمل هنا ويت. ادي انا هحاول افوق شوية معاكم كده، لازم فوق يعني. هنعمل برضو لوب كات في النص هنا اهو، ولوب كات في النص هنا اهو. هتلاقيني بزعق دلوقتي عشان افوق. وهنا ممكن نمسك ده كده، ونمسك ده ونمسك ده ونمسك ده ونمسك ده، ونعمل بيفل عشان يتظبط. تمام. هو في حاجة هنا مش معمولة. هنا في حاجة مش معمولة. لو كده قفلنا السب ديفيجن عشان اشوف كويس. هو انا مش لسه عامل دلوقتي، انا لسه عامل دلوقتي بيفل صح؟ راح فين البيفل؟ لسه عامل بيفل دلوقتي، راح فين صحيح؟ مش عارف. هنعمله تاني. هو اتعمل تحت ولا انا مش عارف، بس اتعمل تحت فوق. ماشي، ادي ان. هنخلي البيفل هنا اهو. تعال بقى نلغي، ولا نلغي ايه؟ منلغيش، لا هو المفروض يتعمل هنا. تعال نشوف اصلا هنا ايه المشكلة هنا. لو نطلع دي فوق، هو ليه معمول في اجزاء واجزاء لا؟ ماشي. يا عم الله يخليك، تحفة. مش عارف تشتيمة ولا ذمة ولا بتمدحني يعني. ماشي. بس اكيد بتمدحني يعني. ادي كده تمام. هتلاقي دي مظبوطة، دي مظبوطة، مفيش اي مشاكل، مفيش اي مشاكل. طبعا هي كان المفروض البيفل اللي هنا اللوب كات يتعمل كده، ما يبقاش شارب قوي يعني. المفروض انا امسك ده كده وامسك ده كده واعمل جي جي، اسحبه لورا كده شويه، وامسك ده كده وامسك ده كده واعمل جي جي واسحبه كده شويه. ولكن يعني خلاص احنا عملناه.
انا بقول ولكن احنا عملناه وبرجع اعدل فيه يعني معاكم، مش مشكله. الغي دي كده، خليها اس واي كده اهو. تمام. ادي اس واي. تمام. احنا عملنا الجزء ده والله، يعني احنا وصلنا لحاجه كويسه كده. فاضل الحته اللي تحت دي السودا دي. انا عايز اخلص جزء جزء، مش عايز اعدي جزء غير لما اخلصه. ممكن نعمل برضو بلين، اما نيجي مثلا هنا، نيجي هنا على الجزء ده. ممكن انا عندي فكرة كويسة. احنا هناخد الجزء ده، الايدج ده، هنعلم على الايدج ده ونعلم لحد هنا الكنترول. هو تعالى بس كده، هو الحتة السوداء لحد فين؟ وناخد الايدج ده كمان، هنعمل شيفت دي، ثواني كده، نعمل شيفت دي، بعدين انتر، بعدين بي سيلكشن. فاحنا كده فصلنا الايدج ده خالص. الايدج ده اللي هو راح فين الايدج؟ طبعا مسميات انا مش مسمي اي حاجه، فهو بقى الايدج ده لوحده خلاص. تمام. هنخش على ايد مود ونبص في اتجاه الاكس على الواير فريم، ونعمل سيلكت اول، ونشوف بقى هنشتغل عليه ازاي. ممكن نعمل جي وننزله لتحت. واحنا على الفيرتيسز ممكن نروح جاي ماسكين الجزء ده كده والجزء ده كده. والله انا تقريبا كنت عملت بلين كان اسهل، لان هيحتاج تنظيف. لكن عادي ممكن تعلم كده سيلكت اول، احنا مش محتاجين ده كله. هنا في ايه تاني؟ تمام. ونعمل اكس ديزولف فيرتيسز، فكده كله اتشال. تعالى بقى هنمسك دولي، هنحتاج نطلع فوق سنة، هنعمل اكسترود لفوق كده اهو. بعدين تعالى كده اهو، نعمل برضو اكسترود كده اهو لفوق. طبعا انا شايف اللي هي اصلا دي مش، لا ثواني، نعمل كده اكس فيرتيسز، ونعمل هنا جي، او نعمل جي ونجيبها في اتجاه الاكس دلوقتي. ممكن نعمل اكسترود دلوقتي اتجاه الزد، ونمسك كده كله على بعضه كده. لو عملنا فيل هتلاقيه اتعمل فيل، مش مشكله اللي هو يبقى عامل الشكل كده. احنا ممكن نروح جاي واخدينها، بس هي لو خدت بالك هتلاقي الحته السوداء دي طالعه لحد فوق هنا اهو، للاسف الشديد يعني. فاحنا هناخد دي كده اهو ونطلعها لفوق بالشكل ده. اعتقد كده الفلو بتاعها اتظبط تمام. ممكن حتى بالسنابنج كده، احنا ماسكين الفيرتيز، نعمل جي زد تبقى مظبوطه تمام. وهنحاول نرفعها لفوق كمان سنه، يعني فوق الحته دي لحد هنا اهو. هنجيب دي كده عشان تبقى بعيده. لو بصينا كده اهو طبعا هتلاقيها بالمنظر ده. لو عملت سيلكت اول، هنعمل دلوقتي اكسترود الناحيه التانية، وهنشوف دي. يعني لو بصينا في الريفرنس هتلاقيها في النص اصلا. فاحنا هنرجع كنترول زد ونعمل جي اكس ونخليها تحت في الحته دي بالظبط، خليها في النص. دلوقتي نعمل اكسترود ونحدد الكرسل ونعمل جي اكس صفر، لا كده جي او اس اكس صفر عشان تيجي بالظبط في النص. طبعا تعالى هنا بقى الفيس ده، احنا مش محتاجين الفيس اللي في النص ده، فنعمل اكس فيسز. لو علمنا نمسك كده نعمل سلاش عشان نفصل الموديل خالص، ونمسك الجزء ده ونعمل اكس فيسز. كده كده لما نيجي نعمل ميرور هنعمل ميرج، هتزود معانا. طبعا كلكم شايفين ايه اللي حصل. هو الحلو ان انا لما خدت دي شيفت دي، الموديفاير كله نزل معايا، فانا مبسوط من الحته دي. ممكن تمسك الجزئيه دي كلها وتلغي الويت هنا، مش عايزينه صفر، ونمسك ده نخلي الويت واحد عشان يتظبط معانا. طيب نمسك دي كده كمان، ونمسك دي، هنحتاج دي، لا مش هحتاجها، هنحتاج دي ودي. نعمل ان، نخلي الويت برضو واحد عشان يتظبط معانا. خلاص كده اتظبط. هنعمل برضو شيد سموث عشان يبقى ناعم،
وهي السيجمنتس مظبوطه وكل حاجه مظبوطه. نيجي نلغي السلاش. تعالى نشوف ايه بقى المفروض نعمله. المفروض اصلا يعني المسمار ده لما نعمله يبقى دي برضو متفرغه، ولكن انا مش هفرغها. انا لما نيجي نعمل مسمار اصلا مش هيبان فيها. تعالى نشوف هنعمل مسمار ازاي بالمره عشان نخلص. ممكن نروح جاي واخدين الكرسل هنا، ممكن ادي نمسك القطعه دي نخش على ايد مود الحته دي، نمسك الايد مود، ولو مسكنا حددنا دي الفيس ده كده اهو، احنا عاملين شيفت اس كرسل سيلكتد، هتلاقيه الكرسل جه في النص. دلوقتي لو انا عملت شيفت ايه ونزلت سلندر هتلاقيه نزل بالظبط في الحته دي. نعمل دلوقتي سكيل، نعمل ار واي ونشد. تمام. ممكن نبص في اتجاه الاكس عشان نظبط المسمار كده اهو. تعال نشوف اصلا المسمار شكله عامل ازاي. المسمار يعني هنا في الجزء ده بالظبط شكله تمام. احنا نخترع مسمار من عندنا، يعني هو شكله مش احسن حاجه. لو بصينا دلوقتي بص انا مش شايفه كويس. هنمسك كده الفيس، نمسك الفيس كده ونعمل اي، ده نعمل اكسترود لجوه، وممكن نعمل سكيل شويه. تعالى بقى نمسك ده، انا هعمل ده مش هعمل له، انا هعمل له بيفل يدوي. تعالى حبيبي هنعمل بيفل. تمام. ممكن سلاش عشان نمسك الحته اللي ورا دي برضه نعملها بيفل. فبالنسبه لي ده هيبقى المسمار ولا لا. تعالى نعمل هنا ميرور، نعمل كنترول زد، معلش نيجي هنا. ايه اللي حصل لك يا حبيبي؟ ماشي ادي بيفل تاني. تعالى نعمل سلاش، ناخد دي اكس فيزز، نيجي بقى نبص هنا هنعمل اد ميرور اتجاه زد، نلغي دي. طبعا احنا محتاجين الاوريجين يبقى في اعلى الحته دي بالظبط، فاحنا نيجي كده اهو نبص الاول في الواير فريم، ونيجي هنا على الكرسل نعمل اس اكس كرسل. طبعا الكرسل بتاعنا جت هنا، فاحنا هنرجع الكرسل تاني في الاتجاه ده ونعمل اس اكس كده اهو، والكرسل كده بتاعنا بقى مظبوط. لو عملنا الاوريجين خليناه في الكرسل، هتسيت اوريجين تو كرسل، هتلاقي الميرور ظبط معاك. لو عملنا في اتجاه الاكس شيل ده. طب اشمعنى بقى هنا بيتعمل في اتجاه الاكس؟ ولو جيت بصيت هنا، تعالى بص شوف النقطه دي، انا هنا معمول في اتجاه الاكس، تيجي تبص على دي معمول في اتجاه الزد. ايه بقى الاشكاليه؟ انا والله العظيم ما قادر افهمها. كده انا اقدر المسمار طلع بره ليه كده يا ولاد؟ مين مطلعه بره كده اهو؟ ادي جي ونجيبه في الحته دي بالظبط. تعالى كده ماشي كده كويس. تعالى بقى نشوف ايه المشكله هنا. لو مسكت دي عملنا اس اكس هتلاقيه ما اتظبطش. طب انا دماغي وقفت في الحته دي، حد يفكرني المفروض اعمل ايه؟ انا دماغي وقفت. الاوريجين نظبط الاوريجين تاني، خليه مثلا دي سيت اوريجين تو سيتي كرسل فاتظبط. شوف الواحد ساعات بيعطل دماغه، بتعطل في حاجات غريبه. إيه يا عم انت موجه عليا هتضربني ولا ايه؟ بص الناحيه التانيه. ماشي هنعمل دلوقتي بقى شيفت دي بقى، ناخد المسمار ده بالمره نكرره في كذا حته. بعمل شيفت اس، بعدين بخلي كرسل تو سيلكتد او كرسل تو اوريجين وورلد اوريجين، يعني حسب ما انت عايز تعملها. خد المسمار هنا شيفت دي، ونيجي برضه على المسمار هنا. طبعا هنصغر المسمار على قد دايره. بص لو خدت بالك هي هنا الدايره معموله بكيرف لورا، فاحنا ايه هنعمل كده اهو ونصغر. ونبص اتجاه الاكس تاني، نيجي نخلي دي هنا بالظبط، هنكبرها سنه. تمام. هنا في مسمار برضو ده على هنا،
هنعمل كنترول اس عشان انا حاسس ان انا اللي ههنج والجهاز بتاعي هيهنج ورايا. بص يا شباب، انا طبيعي بمسك اي حاجه اخش اعمل سكيل، انا رحت جاي داخل على ايديت مود على طول، ورحت عامل سيلكت اول وبعمل سكيل كده اهو، عشان ما اضطرش اعمل ابلاي سكيل. انا دايما بحب اقول المعلومه دي، لان المعلومه دي مهمه، مش كل الناس بتعتمد عليها او بتعملها يعني. الناس بتروح عامله سكيل وترجع تعمل ابلاي سكيل تاني. تمام كده المسامير خلصانه. تعالى بقى الجزء اللي تحت ده احنا نسينا نعمله اصلا، تعالى نشوف هنفكر نعمله ازاي. ممكن لو احنا هنا بصينا على الاكس وجينا هنا نعمل لوب كات، طبعا حاجه زي كده في حاجه حصلت. هي طويله اللوب كات، هتلاقيه بيتعمل. هو في ايه يا ولاد؟ انا دماغي لفت. انا في ايه؟ يعني لوحدي كده اشوف مالك كده في ايه. ما هي برضو توبولوجي. هنا عندك ادي 1 2 3 4، هنا ادي 1 2 3 4 5، فانت محتاج ادي 1 2 3 هنا. ماشي. انا هنا سب ديفيجن ادي 1، نعمل هنا سب ديفيجن هما 3 نزلوا، نعمل سكيل في اتجاه الزد، ننزل شوية لتحت ونيجي نمسك واحدة واحدة نشوف هنعمل ايه. ادي هنا جي وهنا جي. طبعا كل حاجة نعملها توبولوجي هو اللي لازم يعمل لنا مشكلة. لو بصينا دلوقتي في اتجاه الاكس جينا نعمل اللي احنا كنا عايزين نعمله دلوقتي، ده اللوب كات، هتلاقي اللوب كات اتعمل المفروض. تمام. على كده اهو نعمل اس. ماشي. ادي بيفل، نخلي البيفل 2 بس ولا 2، خلي بيفل كذا واحدة. لو مسكنا الجزئية اللي تحت دي على كده ورحنا عاملين اكسترود لتحت، نعمل سبورت ايدج هنا عشان يتظبط، ونيجي بقى نعمل لوب كات هنا ولوب كات هنا كمان، ولوب كات هنا ولوب كات هنا ولوب كات هنا، عشان نمسك الاجزاء اللي في النص دي. نمسك كده، تعالى على الفيس ونعمل هنا ايه. تمام. ادي لوب كات سيركل. بص تاني، سيركل مظبوطة. لا مش مظبوطة. خلاص احنا هنعتمد عليها كده عشان تبقى الفلو بتاعنا مظبوط، يعني الشكل بتاعنا اللي احنا عايزينه. نعمل دلوقتي اكسترود. تعالى بس نلغي الشكل اللي بره ده، الحتة دي كلها هنلغيها. لو بصينا دلوقتي على السوليد مود هتلاقيها هي اصلا المفروض ما تكونش بالشكل ده. الغي الميرور هتلاقي المشكلة. تعالى تحط ريك على المشكلة على طول. اكس فيزز. تمام. انا الويت هنا برضو لو مسكنا كده اهو، وهنا اهو وهنا اهو وهنا اهو وهنا اهو، الغي ده. ان الحلو بقى في البيفل ده اللي هو انت ممكن تلغيه وتعمله في اي وقت. لسه قايل المعلومه دي في كذا حته ولكن بنقولها تاني. تعالى هنا اعمل ان 1. انا ليه سب ديفيجن؟ تعالى، هو ايه اللي حصل لي كده؟ في مشكله هنا مش قادر احط ايدي عليها. هي دي سميناها ويت، هيتظبط خلاص. ولكن هنا انا حاسس النورمال معكوس. لو جيت هنا بصيت تحت النورمال، ادي الفيس اورينتيشن مش معكوس. ماشي. هو لو عملت ابلاي لا ثواني بقى، هنا انا في حاجه هنا مش مظبوطه. هو ده اللوب كات اللي احنا لسه عاملينه صح؟ هو اللوب كات. مش خليك كده اهو. خلاص كده تمام مفيش مشاكل. افتح بقى السب ديفيجن تاني، ميرور تلاقيه مظبوط.
ناخد الجزء ده والجزء ده، نعمل الويت. خلاص كده تمام. امسك ده كده وبص على الواير فريم واعمل اكسترود واعمل اس اكس، خلي ده هنا اس اكس واعمل اكس فيسز. طبعا مفيش مسامير هنا صح؟ مفيش مسامير، هي كده يا دوبك لوحديها. هات ده كده لو عملت دلوقتي واحد، ماشي. البيف اللي جوه ده انا المفروض اشيله، انا عامله، انا معرفش ليه بيتعمل لما بعمل كده، بيتعمل هنا ليه؟ هو انا بمسكه بالغلط. خلاص كده احنا خلصنا الجزء ده عشان ايه منضيعش وقت. طبعا المسامير كلها النورمال بتاعها معكوس. هنعمل هنا كده، نعمل شيفت اول شيفت ان، فاتظبطت مفيش اي مشاكل فيها. وده نورمال معمول عشان خاطر السوليديفاي، فاحنا هنلغي النورمال نبقى نيجي نبص نشيك بعدين. واحنا دلوقتي بقالنا قد ايه يا جماعه في اللايف؟ عندنا ساعه وعشرة. ماشي. تعال نشوف هنعمل هنا. احنا ممكن دلوقتي ننزل بلين تاني ونيجي نلغي هنا، نخليها فيو، نسحبها ناحية الواي وتكبر في اتجاه الكرسل، اتجاه الباونس كده، وننزل نخش هنا واير فريم ننزل. جماعة انا فعلا المفروض كنت نمت كويس والله. انا حاسس ان انا مش معاكم، يعني انا معاكم ومش معاكم في نفس الوقت. هنسحب دي لورا شوية وننزل تحت. نيجي هنا الجزء ده نعمل اكسترود، ولكن تعالى بس، انا حاسس دي مش مظبوطه، محتاجه تطلع فوق سنه صغيره. ماشي تعالى كده اكسترود. طبعا هيحصل دوشه دلوقتي، يعني متركزوش معاها. اكسترود لتحت احتياطي برضو، شوف المايك عشان لو حصل دوشه بقفله. تمام. هنيجي برضو اكسترود اتجاه الواي، اكسترود في اتجاه الواي تاني، وهنسحب دي لتحت. ولا تعالى برضو اكسترود في اتجاه الواي، اكسترود في اتجاه الواي الحته دي، وناخد دي ننزل جي زد. معلش هقفل الصوت دقيقه واحده بس. طيب رجعت تاني. دي هنا برضو هنعمل هنا اكسترود وننزل تحت الحته دي، وناخد دي فوق. هي الحته دي يعني فيها تريكي شويه، نحاول نشوف هنظبطها ازاي لان هي طالعه لبره وداخله لجوه. هتلاقي مشاكل، بس ممكن تعمل مشاكل في التوبولوجي، ولكن هنظبطها ان شاء الله. ادي هنا تعالى نظبط الفلو بتاع ده، نخليه مثلا كده اهو، اهو. ماشي. ايه تاني؟ لو انا جيت عملت هنا اهو اكسترود تاني ونزلت على الجزئيه دي، رحت جاي داخل هنا تحت وعملت اكسترود لتحت وجبتها بالشكل ده معايا، وده كده جبته كده اهو عشان اظبط الفلو. ممكن اعمل دلوقتي اجيب دي هنا واعمل هنا اكسترود تاني واجيبها في الحته دي بالظبط، واسحب دي لفوق. اشوف بقى هنملى دي ازاي. الحته دي هتواجهنا مشاكل فيها،
انا متاكد ان هنجي مشاكل فيها، ولكن هنحاول برضو نعملها مع بعض. انا دماغي مش مركزه فيها. بص الحته دي المفروض هناخدها بلفه في الجزئيه دي كلها، ونيجي اللفه انا هعملها في الاخر واحنا ماشيين مع بعض. تعالى ناخد هنا، شوف هنعمل هنا اكسترود تاني. لا هنعمل اكسترود على الناحيه دي، وممكن نعمل الناحيه التانيه ايه، فيل لما نيجي نعملها. خليها ماشيه في اتجاه الواي كده مظبوطه. هي المفروض هي ماشيه مظبوط، لكن احنا مش هنمشي على الريفرنس لان المنطقه معوجه جايه كده، معوجه كانك عاملها روتيشن في اتجاه الزد. فاحنا هنكتفي اللي احنا نجيبها في الحته دي بالظبط، ونيجي هنا نعمل لوب كات. ممكن بقى ايه نعمل اكسترود لفوق، نعمل اكسترود هنا ونمشي كده اهو، ونعمل برضو اكسترود كده اهو، وناخد دي نعمل اكسترود ونمشي كده اهو. طبعا دي برضو المفروض تبقى مستقيمة لتحت شوية، ونعمل اكسترود ننزل كده. طبعا انا لسه هكتشف انا اقفل ده ازاي، لكن لو جينا عملنا هنا نطلع هنا اكسترود، ممكن نحد هنا كده تمام، ونيجي تحت هنا شوية. تعالى كده، ان الجزئية دي اصلا المفروض كنا نبدأ من، يعني انا بدأت غلط، المفروض كنت ابدأ من هنا من يمين، لكن عادي تتظبط ان شاء الله. ممكن نسحب دي مثلا، نعمل جي واي، نعمل هنا برضو لوكات تاني، عشان كل الحتت دي كلها هيتعمل لها لوكات، كل حتة فيها انحناء هيتعمل لها لوكات. طبعا لو شفت الشكل يعني حاجة أعوذ بالله مش تظبط دلوقتي. أنا مش عايز أعدي الجزئية دي غير لما أخلصها، فأنا هاجي دلوقتي ممكن أروح جاي عامل كده أهو، وعامل ادي ثواني كده. شفت الحتة دي بقى اللي أنا هعملها دي، حتة صايعة شوية، هعمل فيل، وهعمل هنا مثلا لوب كات. طبعا مش هتعمل لوب كات هنا، ممكن نعمل هنا ايه سب ديفيجن، نمسك دي نعمل بيفل. هنجرب مع بعض البيفل، ثواني ادي بيفل، ونعمل دي كده، هيجي مش هتظبط. ماشي، هناخد دي تحت شوية، نعمل بيفل وفي كده، نسحبها لتحت شوية، نعمل سكيل، نبدأ بقى نظبط احنا البوينت يدوي، ولكن كانت محتاجة سيجمنتس اكتر. كل مرة اما اجي اعمل حاجة زي كده افكر في التوبولوجي اكتر من الشغل نفسه. ادي في سيجمنتس، ربنا يعيننا على التوبولوجي بقى. سكيل اتجاه الواي، ناخد دي بقى كده، نسحب واحدة واحدة وننزلها لتحت. ادي اهو، ادي جي، طبعا هتلاقيها مش مظبوطة قوي لان الريفرنس لافف، فاحنا غصب عننا هتطلع بالمنظر ده معانا. انا كده عملت، لو انا عملت هنا مثلا ايه سب ديفيجن، ان احتاج الحته دي تبقى شارب فوق شويه. تمام، هنا برضو نعمل هنا سب ديفيجن، ناخد دي نعملها شارب شويه، ممكن نرجع بدي سنه لورا مش مشكله. وهنا برضو نعمل سب ديفيجن. ايه بقى هنظبط دي ازاي؟ احنا ممكن لو احنا جينا عدينا السيجمنتس هنا لا كتير، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة ستة سبعة تمانية تسعة عشرة حداشر اتناشر تلاتاشر أربعتاشر خمستاشر وادي 16. عشان اظبط الفلو بتاعها او التوبولوجي بتاعها هنواجه مشاكل، هنسيبه في الاخر، نسيبه في الاخر خالص. أو ممكن حتى التوبولوجي ابقى اعمله انا بعدين. لو عملت كده شيفت دي نزلتها تحت هنا مش هتظبط. لو عملت مثلا هنا ادي كده
انا دلوقتي ممكن عشان اظبط الحته دي هناخد الجزئيه دي، هنجرب حاجه ما اعرفش هتظبط معانا ولا لا. هنجرب نعمل شيفت دي، نعمل جي، نعمل جي زد، ننزل تحت. ايه يا حبيبي انا عملت شيفت دي صح؟ هنرجع خطوة زد تاني اهو، شيفت دي، نعمل كده ونعمل جي تحت ونجيبها في الحته دي. لو عملت هنا لوب كات وهنا لوب كات، ورحت جاي ماسك دي ومسكت دي وعملت ام اد فيرست. اد فيرست يعني بيعمل ميرج في الفيرزيس اللي انا مسكتها الاول. اول ما اعمل كده هتلاقي مسك، ونمسك دي ونمسك دي ونعمل ام اد فيرست فيمسك في الفيرزيس اللي انا مسكتها الاول. لو جينا مسكنا الفيس دي، هو اصلا اعدل، مسكت الفيس ده مش هيمسك عشان هنا اصلا هنا اصلا مش قاري اللي دي فيس اساسا. ليه؟ عشان دي مش ماسكه بدي. ولا ثواني كده، مش توبولوجي بقى ونظام. طيب يا شباب هنرجع تاني معلش، لان المفروض كنت اعملها فيل مش نعمل جوين. ادي واحدة اتنين تلاتة. انا رأيي هشيل دي هتعمل لنا مشاكل. نمسك دي نمسك دي كده ونعمل ايه فيل. لو مسكت الايدج دلوقتي تلاقيه معانا مظبوط ماشي. نرجع نظبطها عادي مش مشكلة. هنعمل هنا سب ديفيجن، هات هنا من هنا سب ديفيجن. ممكن نعلي شوية السب ديفيجن، نخليه مثلا كذا واحدة، ونيجي هنا نعمل جي زد وننزل. ادي جي زد كده اتظبطت على طول. نمسك دلوقتي الفيس. ايه يا حبيبتي مفيش فيس تاني ليه؟ قال لا، هو في ايه؟ لا بقى انت متفقين على ايه؟ خلاص تعالى نعمل جوين بلاش فيل. جوين تعالى هنا في فيس موجود ولا ايه؟ اهو تمام ماشي. يبقى المشكلة في المفروض اعمل جوين ما اعملش ايه. ادي جي زد، انا بقيت حافظها من كتر ما عملتها. كده اعتبر ان انا ايه بدأت انا تقريبا هخلص القطعة دي ونقول خلاص كده وداع لللايف، لان انا خلاص ما عدتش قادر اكمل عشان انا كده بدأت ايه اسقط. ماشي الجزء ده اللي هو المفروض يبقى اللي جوه شوية هنسحبه في اتجاه الاكس، او هنعمل له اكسترود. تعالى كده اكسترود، لا مش هينفع اكسترود، المفروض يتسحب جي اكس. طب ايه خلاص يبقى انسنت كده، ونعمل جي نسحبه لجوه ونبقى احنا ايه نشيل الجزئية دي. ولكن لا، في طريقة تانية. المفروض اصلا هو يتعمل جي يعني على طول، يعني اول ما اسحب يتظبط. ايه المشكلة بقى؟ تعال نشوف المشكلة في ايه. جي زد هو بيسحب كله مع بعض ليه؟ طب تعال نجرب في حاجة تاني. لو عملت جي زد بيسحب برضه كله مع بعض، هل ده طبيعي؟ مش طبيعي. فيس اورينتيشن ماشي كده. هنعمل شيفت ان بعدين شيفت ان تاني، او ماشي كده مظبوط تمام. هنعمل دلوقتي كنترول 2 سب ديفيجن، نشوف ايه هنظبطها ازاي. نقفل سب ديفيجن ونبص. يا جماعة الناس اللي في اللايف ما عادش فيه غير 4 بس مش مشكلة عادي.
احنا مكملين يعني لحد ما اخلص الحته دي. احنا بس بنفكر هنعمل الحته دي ازاي. آه قبل ما اعمل سب ديفيجن هحتاج اخلص دي الاول عشان لما نيجي اعمل الايدجز بتاعنا فيظبط معانا. تعالى نعمل هنا، نعمل هنا اي واي، نسحب لورا هنا ونمسك هنا نعمل اس واي ونعمل ستريت، نعمل جي واي تاني ونعمل هنا لوكات ونسحب دي لفوق. ادي اي زد تمام. وهناخد هنا سب ديفيجن ونسحب دي نخليها مثلا كده اهو اتجاه الواي، ونعمل هنا ايه جوين، وكده يعتبر خلصنا الحتة دي. ممكن ناخد لوب كات هنا اهو ولوب كات هنا اهو، اللي هو اللوب كات ده مظبوط. ممكن بس ننزل دي تحت شوية، وخدت بالك هي دي جاية شرب شوية، نسحب دي فوق الحتة دي كده مثلا، ونيجي هنا مثلا لوب كات نسحب دي كده مش مشكلة، نعمل لوب كات في النص. طبعا ده كله المفروض هيتظبط في التوبولوجي بتاعنا لما نيجي نشتغل. ادي هنا ادي جي تمام، ونيجي هنا برضو لوب كات في الجزئية دي. دلوقتي انا لو دخلت وعملت اكسترود لجوه هتلاقيه لف الحتة اللفة دي كلها لوحده. تمام. لو كده مثلا عملت جي نفلو بس هنا نظبطه جي جي وكده. هنسحب دي لورا شوية اعتقد كده تمام. ايه تاني المفروض بقى نعمله في الحتة دي؟ المفروض ان انا امسك الفيس دولي كده، الاربعة دولي معاهم دي، واشوف الاول لو عملت سب ديفيجن هو ايه ده برضو. يعني هنا برضو في حاجة مش مظبوطة هنا، ولكن انا مش هبص لها دلوقتي عشان انا مش فاضلها خالص، انا هعدلها بعدين، مش قادر افكر فيها بصراحة. نعمل دلوقتي سب ديفيجن احنا مفعلينه اصلا. هنمسك دي، طبعا اي حاجة هنا انا هعدلها لكن بعدين لان مش قادر اركز فيها خالص دلوقتي. نعمل اكسترود، اول ما اعمل اكسترود لجوه هتلاقيها اتظبطت. لو بصين هنا عملت هنا شيل سموث هتلاقيها اتعملت معانا. وممكن نروح مثلا جايبين الإيدج اللي جوه ده عاملين بيفل. طبعا انا مش هعمل بيفل ويد دلوقتي، لو في مشكلة هلغيه بعدين. لو عملت بيفل دلوقتي هتلاقيها اتظبطت. انا عليت سيجمنتس اوي تمام، خليها 2 تمام بس كده. افتح تلاقيها معمولة زي التانية. طيب انا يا جماعة معلش هنيجي بقى نهاية الحلقة كده، نوصل نهاية الحلقة والباقي كله انا هسجله، هسجل الباقي كله هرفعه على جزء تاني ان شاء الله. آه ولو حد عنده اسئلة دلوقتي ممكن يبدأ يسألني، اجاوب عليه. وده كله يعني الحتة دي معمولة، هقول لكم بس شرح يعني. بص الحتة دي معمولة كده لأن ده المفروض يتعمل توبولوجي. لو انا مسكت الجزء ده والجزء ده وعملت جوين هيبدأ يعدل، يعني يعدل واحدة واحدة. هنا برضو لو مسكت جوين هيعدل واحدة واحدة، ولكن ده انا هظبطه بعدين عشان هياخد وقت كتير معاه. اي حد عنده اسئله محتاج يسالها لي انا متوفر دلوقتي، يعني عندنا مثلا ايه 10 دقايق نسال فيهم وهجاوبكم، والموديل هكمله وارفعه لكم على الفيديو منفصل ان شاء الله. ادي كنترول اس. والله انا اصلا اول مره اسمع عن المصطلح اللي انت كاتبه ده، ما اعرفوش والله. ايه المينو ماب دي؟ ده ادون يعني ولا ايه؟ ولا ده برنامج ولا ايه؟ مش عارف. طبعا انا وانا شغال معاكم هحاول اظبط اي حاجه. هنا في هنا اساله وانا هجاوب معاكم دلوقتي. ده بص ده منفصل عن ده ازاي.
تقريبا انت زعلان او غضبان باين. حد عنده سؤال تاني يا شباب؟ تمام، هبحث عنه. انا هصور الكلمه دي وابحث عنه واشوفه، لان اما في برامج تانية كتير، في عندك هوديني، يعني مش لازم اي حد شغال 3 دي يكون عارف البرامج كلها يعني. نبات جي تي ايه، بدي اسالك عن اهميه الابلاي سكيل. الابلاي سكيل ده مهم جدا طبعا، لان انت لو جيت عملت هقول لك، انا هديك مثال دلوقتي. لو انا جيت نزلت كيوب، وجيت على الكيوب دون، عملت له سكيل بره بره الايديت مود، تمام. وجيت هنا مثلا عملت مثلا ايه انست، هات هنا على الفيس ده وعملت انست. طبعا عشان اظبطها، خلاص عشان نظبط، عشان تشوفوا اكتر، هنعمل سكيل في اتجاه الاكس، ونيجي على الفيس هنا عشان نشوف المثل كويس. نيجي على الفيس هنا مثلا، نمسك نعمل انسنت، هتلاقيه بقى معانا بالمنظر ده. شايف المنظر ده؟ ده لو معمول له ابلاي سكيل هيتظبط لوحده. هنعمل كنترول زد ونيجي هنا نعمل ابلاي سكيل. فين ابلاي سكيل؟ هنعمل كنترول ايه، ابلاي سكيل، ونيجي نعمل انسن تاني، هتلاقيه بقى معاك مظبوط بالشكل ده. دي اول مشكله بتواجهك طبعا في الموديفاير، ولما تيجي تعمل موديفاير انيميشن، الحاجات دي بتاثر على الكيرف وبتبقى فيها مشاكل كتير. خلاص انت كده عرفت ايه ممكن تعمل مشاكل عامله ازاي. طبعا احنا ممكن نعمل هنا لوكات كتير، هذا 1 2 3 4. في اسمها انواع تستخرج منها ماب خاص نعمل. بص، هو في حاجات كتير قوي بتعمل مابات، ممكن اصلا تعمل لها اكسبورت في او مثلا انسيرت في الايه، في البرنامج بلندر يعني. والهوديني برضه، هوديني بتعمل عليه تاثيرات او انيميشن، او تعمل مثلا سيموليشن، وتعمل ليه امبورت. بص، كل حاجه ليها شغلها. هتلاقي في برامج كتير، في برامج اصلا مخصصه اللي تعمل ملابس بس، في ما يعني الحاجات دي كلها بصراحه انا ما عنديش فكره عنها كتير، ولكن انا مركز في بلندر دلوقتي. ما عندك 3 دي ماكس ممكن نعمل عليه شغل، مع اني برضو يعني انا عمري ما فتحت 3 دي ماكس. وهوديني انا المفروض اعرف عنه حاجات كتير، اكون عارف عنه حاجات عشان خاطر بيبقى كويس في السيموليشن. قريب جدا ان شاء الله هنشوف هنعمل فيه ايه. نعمل هنا مثلا ادي جوين، نعمل جي جي، نجيبها كده شويه، مش هينفع ناخد دي كده. في اي سؤال تاني يا شباب؟ انا متاح. حبيبي يا استاذ فهرس، ما اعرفش يعني انت اسمك فهرس ولا اسمك يعني، ما فيش حد اسمه فهرس الختيار يعني، ده لقب اكيد. طبعا انا قاعد عمال اظبط توبولوجي وانا بظبط يعني، وانا بتكلم معاكم. يعني سب ديفايد ممكن نمسك دي ايه، المفروض ايه تعمل جوين عادي. طب اقفل سب ديفايد دلوقتي، مش محتاج عندي دلوقتي، هعرفها بعدين. نعمل هنا سب ديفايد. تمام. انا فكرة انت ممكن تصمم مابنج عادي في بلندر. ايه مشكلتك لو صممت على بلندر؟
هو كله بيعتمد انك تجيب كاتشر كويس وتصمم عادي. طبعا نظبط فلو. طبعا انا متوقعتش ان التوبولوجي هيظبط معايا قوي هنا، لان الحته دي متدعفله خالص. انا تقريبا لو لغيت دي لغيت دي ممكن نعمل اكس زولف ديزيز ونمسك نحاول نظبط دي هنا فوق هنا. انت تاخد فكرة عن موضوع ان انا عملت فيلم كامل تصوير باستخدام، نبدأ مش اختصاصي بس بعشق 3D وتعلم 3D اسم حارس حبيبي يا حارس. هل ان احط 3D موديل على خلفية صورة كويسة في بلندر؟ يعني ايه؟ مش فاهم. هل احط كومبوزيت؟ كومبوزيت الاول، احط 3D موديل على خلفية في بلندر. بص سهلة، انت بيكون عندك البلين عادي، او عندك حيطه مثلا، او عندك حاجه. على فكره انا في اللي عامله هنزله بعد كام يوم كده على الموضوع ده. ممكن تروح جاي في حاجه اسمها، اقول لك انا ليه بشرح لك؟ طب ما انا اقول لك. ممكن نروح اعمل بلين شيفت ايه، بتعمل بص انت عندك مثلا ادي بلين اهي، تمام. ينزل شيفت ايه بلين، فين انا عمال انزل في البلين، ونعمل جي لفوق، ونعمل مثلا ايه ار واي ونلفها، تمام. البلين اهي، انا عايز احط صوره على البلين دي. لو دخلت دلوقتي على شيدنج عايز احط صوره، بروح جاي عامل شيفت ايه، وباجي هنا على ايمج وبعمل مش بلين. اخد الصوره دي مثلا انزلها، هي نزلت لي فوق، تمام. ونعمل ار، تمام. ممكن نروح بقى عاملين ايه بقى، احنا دلوقتي نزلنا الصوره دي. ممكن دلوقتي هنعتبر البلين دي حيطه مثلا، يعني فيها مثلا هنعمل ادي لوكات، نعمل هنا لوكات كتير، لوكات كتير، ومثلا ايه عامله زي تجاعيد في الحيطه كده اهو. وادي هنا مثلا ممكن نعمل موديفاير ديسبيسمنت، بس احنا مش عايزين نضيع وقت كده اهو. مثلا مسكنا دي كنترول 2، فاحنا عايزين يعني دي حيطه عايزين ننزل عليها دي. تمسك دي اول حاجه بروح جاي عاملينها برضو سب ديفايد، وتروح جاي مخلي سب ديفايد مثلا وليكن مثلا ايه 30، تمام. ممكن تروح جاي ايه ماسك هنا عامل حاجه اسمها شرينك راب تقريبا. ممكن شرينك وراب، فين شرينك راب دي فورم شرينك، مش عارف هي شرينك تقريبا. تروح جاي ماسك الحيطه هتلاقيها دخلت على الحيطه دي كلها. ممكن تروح جاي ماسك الاوفست دي مثلا تعمل له 1 مثلا او 2 حسب، يعني لو مسكت الشيفت وحركت كده هتلاقيها بتطلع بسيط، تمام. لكن لا خلي الاوفست واحد تاني تقريبا، هي 20 كراب او يا اما الديفورم يعني. خلي دي مثلا ادي 0.1، تمام. لو مسكت دلوقتي دي وعملت ار اكس هتلاقيها جت على الحيطة، ولكن هي محتاجة تتظبط شوية. لو كبرت قعدت تكبر بسكيل هتلاقيها مظبوطة معاك. طبعا هي البرين صغيرة، فانت لو كبرت البرين اللي ورا دي، تعالى كده نعمل اكس. البرين دي راحت فين؟ انا مش عارف امسكها. نعمل S2، انا ماسك البرين اللي ورا. S3 هتلاقي بتكبر، S2 هتلاقيها بتكبر. دلوقتي الموضوع ظبط معاك. انت فهمت قصدي ايه؟ كل شيء موجود اساسي في الموديلنج. يعني بقالي ساعة بعملها، طب ما تقول لي من الأول.
انا اقصد صورة خلفية. انا مش عارف اقرا، انا مش شايف حاجة. دي اسمها ايه دي؟ مش هجيبها على الناحية دي، انا مش شايف كويس. صورة خلفية قدامها موديل، اه طبعا عادي ممكن تعملها، ما هي نفس الفكرة. مابنج، او هي نفس الفكرة اللي انا يعني اللي انا عملتها دي نفس الفكرة. يعني ايه المشكلة؟ نفس الفكرة. طيب يا جماعة، العشر دقايق بتوع الأسئلة خلصوا، معلش أنا آسف إن أنا مضطر أقفل. عندي على الفيس، ممكن تبعتولي على الفيس لو في حاجة أنا يعني أكلمكم عليها. لو أي سؤال على الفيس أنا متوفر، على التيك توك، على الانستجرام، اسألني وأنا هجاوب عليك على طول. كده وصلنا لنهاية الحلقة إن شاء الله. أنا هكمل الموديل ده في فيديو منفصل، وهبعته وهرفعه برضو على الفيسبوك، أو أرفعه جزء تاني من اللايف ده، واتبعوا عليه. بتمنى التوفيق للجميع، وأشوف وشكم على خير.